السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في الفيديو رقم 8 واللي هو تتمة الفيديو السابقة ديال ال volume profile، واللي غنكملو فيه داكشي اللي بديناه. كنا شفنا السميات ديال هاد les éléments اللي كاينين في volume profile، كنا شفنا شنو كيعنيو السمية وشنو كل سمية وشنو كتعني. اليوم غنشوفو علاش خصنا نخدمو، ولا علاش حتى هو خصنا نكونو حاطينو قدام عينينا. Alors ال volume profile اول حاجة كيبين لك فين هما les zones de support و les zones de résistance. يعني حنا مثلا دوك الناس ديال ال chart تيقول لك support خاصها تكون ضربات مثلا جوج مرات، ال résistance ضربات حتى هي جوج مرات، à partir de deux fois ضربات كتسمى résistance. Alors que هاد الهضرة هادي زعما فاش غادا تخدم réellement، غادا تاخد des trades réellement، غتلقى هضره خاوية، فهمتي؟ ال chart ما تيبينش لك هادشي. مازال الا مشينا لهاد volume profile oui كنقدروا نشوفو فين هما les zones de support، فين هما les zones de résistance، اللي هما البلايص اللي كان فيها تداول بزاف. يعني هذا نقدروا نسميوها support، voilà. هادي اللي جاي لها دابا هادي نقدروا نسميوها résistance. بغيت نقول هادي اللي جاي لها دابا 7000، هادي راه يقدر يوصل لها ويعكل، يعني هادي support، voilà. يطلع لهنا يوصل ل 9000 يعكل، يعني مالا هادي résistance. Donc ها فاش كيفيدنا la chose اللي ما تبانش لك هنا. شوف كيبان لك هادشي راه كيطلع وكينزل، ما عرفتيش نتايا علاش كيوحل هنا ولا علاش طلع هنا وضرب ورجع، ما كتفهم والو نتايا، ما عارفش. ها انت شوف واحد الضربة ضرب هنايا، voilà شناهي اللي وقفات؟ وقفاتو 9000، ولكن شوف الالف فاش رجعات ضرباتو للفوق. اجي نشوفو هاد الالف مع هاد الالف شكون اللي غيربح ال combat. ها انت شوف الالف مع bien sûr كتزيد بالقرايه ديالك اللي كاينه هنا وهنا وداكشي اللي كنا شفناه قبل، كتشوف فينا هو اللي غيربح ال combat. هاي ولات هادي كبر من هادي، يعني هادي normalement دير في بالك الا فاتها راه كيرجع يقيس فيها وكيرق كيمشي يطلع. الا ضربها عاوتاني agressivement لتحت، شو لاحظ شحال كيضربو، لاحظ شحال كيضربو الف وما قدروش يزيدو. عقلتو على ديال سميتو على الفيديو ديال cumul، هادي فيديو تبين لك. Donc انت الا هرسها agressivement ورجع ليها، رجع قاس فيها كيمشي. Donc réellement ها فين كنشوفو les zones de support et de résistance هنايا في هاد البلاصة هادي في هاد ال volume profile، ماشي هنا، هنا ما كنشوفو والو. هادي اول حاجة. ثاني حاجة كيبين لينا فين كاينين المؤسسات وال market makers، يعني فين كاينين النيفوات ديال دوك les institutions، الحيتان اللي كنسميهم الحيتان، وفين كاينين ال market makers. Market makers اللي هو اللي كي animer لينا السوق. يعني مثلا فاش كتشوف نتايا هادشي اللي هنايا راه ماشي بالضرورة كاين هادشي. وال market makers شكون هو؟ هو اللي normalement انا الا دخلت هنا بغيت مثلا نبيع هنا وحطيت واحد l'ordre في هاد البلاصة هادي، هو اللي كيشري من عندي. ولا مثلا بغيت نشري هنايا هو اللي كيبيع ليا. الا ما كانش شي واحد sur place، حيت هو باش يدخلني انايا وما خلينيش كنتسنى هو اللي كياخذ من عندي. هذه خدمة ال market makers حتى هي غنشوفوها bien sûr في واحد المستويات متقدمة، غنشرحوا الخدمة ديالهم بجوج. انا دابا غير في المستوى الاول، يعني ما غاديش نزيدو نفرعوا لكم راسكم. Alors كيما قلنا كيبين لنا النيفوات فين كاينين دوك ال big players، ودوك ال big players normalement خصك تكون عارف فين كاينين باش انت كتلصق فيهم كتمشي معاهم. دابا تخيل معايا نتايا مالك، نتا مثلا نعطيو شي مثال بسيط، انت كتسابق ببيكالا، كتمشي ببيكالا ياك، mais en même temps كاينين شي وحدين معاك كيتسابقوا وعندهم فهمتي عندهم ماطر واعرين. انت اش كتحاول دير؟ انت كتحاول تحضي داك مول الموتور الوقيته فاش غيدوز وكتلصق فيه باش تمشي معاه، فهمتي؟ هو راه غادي بديك السرعة، انت عندك بيكالا ولكن كتلصق فيه، فهمتي؟ بشي طريقه او باخرى هو راه ما كيشوفكش. فهمتي؟ واصلا واخا يشوفك ما كيهموش انت اصلا واش كاين ولا ما كاينش، فهمتي؟ انت بالنسبة ليه كتبان، شنو نقول لك، شي حاجة ما كتبانش اصلا. donc حنا خدمتنا في ال trading هي هادي، حنا ما نقدروش نكونوا ولا يكون عندنا داك الموتور بداك ال niveau. bien sûr هذا راه مثال، حنا يلاه عندنا بيكالا كتمشي بشويه، donc حنايا باش نقدروا نقضيو الغرض في ال domaine كنلصقو في داك مول الموتور، وهو اللي كيدير خدمته، هو كيتم غادي وحنا لاصقين تا صافي كيحبس، كيبغي مثلا يدخل يشرب قهوة وداك الشيء، عاد كنطلقو حنايا منه. donc في ديك الساعة كنكونوا خدينا البركة ودينا اللي بغينا، مفاهمين؟ donc هاد ال volume profile كيبين لنا دوك مالين الماطر grande vitesse فين كاينين، فهمتي؟ هاو alors كيعاوننا ناخدو قرارات على واحد الاساس ديال تدفق الاوامر. يعني فاش كيوصل ال marché فاش كيوصل غالبا لدوك les zones اللي دويت لكم عليهم، تيبان لك تسطى، تيبان لك بدا كيدير واحد الحركات ما مولفش كيديرهم، دوك الحركات اللي انت كتحاول تقراهم باش تاخد ال trade ديالك. يعني انت ماشي كتاخد trade ال marché كيبان لك غادي بشوية ناعس ولا هابط بشوية ناعس، انت كتقول طاقة ناخد، لا لا لا، انت ال marché امتى كتاخد فيه؟ كيبان لك واحد شوية بدا كيتسطى في واحد البلاصة، كتعرف بان ديك البلاصة هي فين كاينه القرمومه، donc انت كتاخد مع ديك البلاصة، ولكن كتكون قريتي ال contexte، قريتي السياق كامل en général، و bien sûr حطيتي هادشي هادي شنو فيها. alors كيفاش نستعملو هاد ال volume profile؟ دوينا على كيفاش نستعملوه. خصنا نستغلو la zone de POC اللي كان منها كنحاولوا نعرفوا واش ال buyers هما اللي متحكمين ولا ال sellers هما اللي متحكمين. donc حنا غالبا الا كان ال marché فوق ال POC راه كيعني بان ال buyers هما اللي متحكمين، الا كان ال marché تحت ال POC كيعني بان ال sellers هما اللي متحكمين. و l'exemple راه قدامكم دابا، ها هو POC كاين هنا، ال marché فين كيتريدي؟ لتحت، يعني دائما غتاخد معاه باش تهبط لتحت. la même chose الا كان ال marché كيتريدي الفوق كتعرف بان ال buyers هما اللي كيضربوا ويطلعوا ال marché، donc انت غالبا غتقلب على les buys. ال VWAP الا كان السوق تحت ال VWAP معظم الناس اللي شراو راه خاسرين، يعني اي واحد شرا راه خاسر. الا كان السوق فوق ال VWAP معظم الناس اللي شراو راه رابحين، العكس صحيح. الا تفاعل ال VWAP، داك هاد التفاعل مع هاد ال VWAP كيبين لينا واش الاتجاه غادي يكمل ولا غادي يرجع. voilà، donc فاش قلت العكس صحيح راه خليتك انت راسك تعطي l'exemple ديال ال buyers. الا كان ال VWAP هنا ها هو ال buyers بايعين وهو باقي في بلاصتو راه خاسرين، ولكن الا كانوا بايعين وال marché كيتريدي تحت ال VWAP كيعني بانهم رابحين، كياخدو رزقهم ديك الساعة. مع ذلك فهادشي كامل وهادشي كامل اللي كندوي عليه وكاع هاد الروينه اللي كنا كنشرحوها في الفيديوهات كاملين، راه خصك تراقب الحجم اللي داخل ال DOM، ال volume، يعني هاد ال inside هذا، هاد ال inside اللي كيزيد يبين لك. oui هنايا عندنا des indications، عندنا des indications في snapshot، عندنا des indications في ال cumul، ولكن مع هادشي كامل اللي تنقول راقب، حيت ما كايناش شي حاجة كنقولها 100% كطرا. هذا راه ال trading معلم، وال trading كيلعب على القراية ديالك، حيت نقدروا مثلا نقول لك دابا بان انا ال marché كنشوفو غيهبط، mais en même temps sur place نبدل الفكرة ونقول لك ال marché غادي يطلع. علاش؟ حيت قريتها وديك القراية بانت لي ماشي هي هذيك اللي قريتها، donc تقلب. هذا كان بعض الامثلة ديال les trades اولا بعض الافكار باش انت تحاول تورغانيزي الخدمة ديالك وما تبقاش الخدمة ديالك غير عشوائية. كنظن بان باقي عندنا جزء ثالث في هذا ال volume profile. كما قلت لكم volume profile راه بحر، وراه من بعد غادي نخصصوا ليه playlist ديالو راسو. حيت الخدمة ديالو مهمة ومهمة بزاف. وراك قلت لكم بان كاينين des traders وكنعرفهم شخصيا تيخدموا غير ب volume profile بال chart وقادين غرض. alors الا عجبك الفيديو partager مع صحابك، دير like، دير share، خلينا commentaire، سولنا على شي حاجه، صحح لينا شي حاجة نكونوا غلطنا فيها. الانسان خطاء، ما كاينش مشكل، صحح لينا، حتى حنا غير كنتعلموا بحالنا بحالكم. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادمة ولا تكون تتمة ديال هذا الفيديو، يعني الجزء الثالث من volume profile.